الو السلام عليكم. الو هلا وغلا. الله يومك. هلا بك مرحبا. اخبارك طيبة؟ الحمد لله تمام. شلونك يا وليدي؟ الحمد لله تمام يا عم. وليدي عندكم اكل؟ اي والله عندنا. ولا ما تعزمونا؟ ابد اطلب ان شاء الله نعزمك طال عمرك. عندكم كبسي؟ لا والله رزنا عندهم. وش عندكم اجا؟ عندنا ستيك، عندنا همبرجر، عندنا خذي وش ذي؟ شركة عالمية يا عم، ما هو ذا المطاعم الثانية. طيب ما ابغى كبسي، في شاورما؟ لا والله شاورما ما عندنا. وش فيها اجا؟ عندنا همبرجرات وعندنا ستيك وعندنا سماك وعندنا ايه هم محلسن تبي تكلمك، تبي تطلب طلب يعني العيال ولنا العائلة كلها. طيب امشي. الو هلا وغلا. الو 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 هلا عم. هلا شلونك يا وليدي؟ والله الحمد لله تمام. امرين يا عم. عندكم وجبة؟ اي والله عندنا. ابي ارخص وجبة فيه؟ اي في وجبة طفل 12 ريال. 12 ريال همبرجر؟ اي والله. وش فيها؟ وجبة اتصال. وش فيها الهمبرجر ذي؟ فيها بطاط وفيها مع مايونيز كاتشب شل البطاط وشل المايونيز وكم تصير؟ نفسها. هذا السعر ثابت يا عم. وش الارخص؟ اللهم طول ان شاء الله. نفس السعر يا عم، ما عندنا. يا وليد ما عندنا 5 ريال. هذا 5 ريالات. والله يا عم هذه شركة عالمية ولا هو بدي يعني. اي خذ وليدي، خذ وليدي يتفاهم معك ويطلب طلبي. لا حول ولا قوة الا بالله. الو هلا وغلا. الو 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 الو. انت معك؟ هي انا معك. الله انا معاك بعد. انت معك، انا معاك بالها مباشرة. ابي همبرجر شو اسمه دبل تشيز. ايش؟ ابي دبل تشيز اللي تلقاها في كنتاكي. لا ما عندنا هذا. انا في كنتاكي يبيعونها، انت ليه ما تبيعها؟ ما هو نفس الوجبات يا خلاص انت الحين اطلب، احنا نطلب طلب معك وانت مار كنتاكي خذها منهم كذا، سويت شيء زين. ما اقدر يا انا السواقين هم اللي يوصلون. انت تطلب من عندي ابشر انا اوصل لك. تردها بخاطري. لا حول ولا قوة الا بالله يا اخي. انا ما اقدر اسوي لك الشيء هذا، انا مجرد بس على الطلبات. تردها بخاطري. اللهم ماك غالي، ماك غالي. خلاص انت تعال الفرع اللي انا فيه. ايه وانا اعطيك الوجبة. بلاش. انا ما اقدر اوصل. بلاش. ها؟ بلاش. طول بلاش وراسك ابشر. بتفكني من شرك. انا وهلي كلهم. كله مدني. واخذته مع الطلب ذي كم. شوف في دخان. ايش؟ جنبكم بقالة تبيع دخان. حتى ما بعرف اخوي. ابوي شركة عالمية. وش عندك تبي تفسد وليدي انت؟ وش عندك؟ يا عم الله يهديك. هو اللي يقول اطلب دخان ما ادري ايش، ونقول انا مطعم عالمي. هو انك تطلب يا تعطي دخان. وش عندك؟ الشرع علينا دقن عليك. انا وش ذنبي الحين؟ هو حقطم لك كلمة. لا كذا ساحل يا عم. ها تقدير للشبات اللي بوجهك. شوف اسمع بس. عندنا اخبر وحده في البيت كله، تعرف المطاعم الزينه والطعم كل شيء، تعرف بنيتي تبي تخطبه. لا متزوج انا. يلا خذها. ها الو هلا
هلا والله. عمرين اختي. شلونك اخبارك؟ كيف حالك؟ طيب؟ عمري اختي عمري. عندك بطاط؟ هلا؟ عندك بطاط؟ عندي بطاطا. عندك الوجبة اللي تنفقع؟ اسمع؟ الوجبة اللي تنفقع؟ ايش؟ الوجبة اللي تنفقع؟ والله ماني فاهم. شو اسم الوجبة؟ الوجبة صعب اسمها، ما يقدر. ها؟ اسمع، اخبارك؟ الومك؟ طيب اسمع، اللهم طولك يا روح. وين تروح الليلة؟ اذا كنت تستهبلون. ها؟ في ناس وراكم قاعدة تتصل فيه. أمبي أخرتك عليه، أمبي معليش خسرت المطعم كله بسبتي. وش تبي؟ اطلب اللي تبي، أنا من الساعة 2 لين الساعة 4 الفجر وأنا جاهزة. وش تبي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. ليه حرام. شلونك أخبارك؟ طيب ممكن تتصلي معي على رقمي الخاص؟ ها؟ على رقمي الخاص غير رقم العمل هذا. أبوي وش عندك تغزل بنيتي؟ وش عندك؟ يا عم أنا قاعد أقول لك إيش تبي أطلبي. ها؟ رقم الوجبة اللي مدري إيش اللي ما يفهمها. لا ما في طلبي يجي تقوم تغازل بناتنا، تبي ارفع عليك على وزارة التربية والتعليم. عطني البشرة بشوف الوجبة تكبتها إيش. خذها. ألو ألو. هلا والله. سجل الرقم هذا عندك بسرعة. يلا. 5 أيوة. هذا